هذا نظام الفيل الارم سيستم اللي موجود في كل مبنى، يعني عباره عن تشيك بوينت وسنسورات ومجموعه متكامله، بس انه طريقه الربط فيها باقي قديمه، يعني شويه تعتمد على التو واير وما فيها مواضيع الادريسنج زي اللي موجوده في نظام الفيل الارم سيستم الجديد. الفيل الارم سيستم موضوع كل حساس او كل سنسور موجود فيه له كود معين يضاف في البرمجه هنا، و هذا الكنترول بانل الرئيسي اللي يجمع كل السيجنال اللي تيجي في او الاشارات اللي تيجي من السنسورات، ويبدا هو المفروض انه تروح المبنى رئيسي. حاليا هي المفروض الاشاره انه بعد ما تطلع تو واير سيجنالينج عباره عن شبيه بفتح خط، حتوصل الى مكان اسمه الام دي اف اللي تجمع فيه الكابل، والمفروض انها تروح للمبنى. طبعا المنظومه مبتوره الان، لكن احنا استبدلناه بشيء اخر، انه عشان ندخلها على نظام الكول مانجر او الهواتف الشبكيه. الاشاره بعد ما تطلع وتروح للام دي اف تروح الى اجهزه في جي او يسمونها زي الفويس جيت واي، تحول لك الاشاره من تو وايرز او انالوج، اشاره انالوج الى نظام باكيتنج، وتروح الى الكلاود حق الشبكه بشكل عام اللي هو الكول مانجر، وتوصل الى جهاز هاتفي. يعني لو ضرب سنسور هنا حتطلع السيجنال وتمشي هنا ويطلع له هنا عن طريق برمجه معين على الكول مانجر انه ترى جاني مشكله من المبنى الفلاني، حيظهر اسمه. فهذا التليفون اللي انتم شايفينه هو نظام اي بي تي 6، هو موجود موجود في غرفه عمليات الاطفال. في اي مبنى يكون في مشكله في الكنترول بانل بيعطي سيجنالينج وبيمشي بهذه الاليه. الحل اللي فكرنا فيه انه احنا لو قدرنا استطعنا ان ناخذ السيجنال اللي موجوده هنا، دخلناها انبوت على اي واحده من مدخلات الاردوينو، وطبعا بيكون عندي جزئيه ثانيه اللي هي شيلد ايثرنت مكمل لقطعه الاردوينو هذا، وعن طريق نظام الشبكه حتطلع السيجنال يعني من توير الى ايثرنت وتروح للكلاود اللان سويتشات وكذا، وتجيني على سيرفر موجود عندي عليه رايزبيري باي يقدر يقرا الاردوينو او الحساسات الموجوده دي. يعني بدل ما هو موجود حساس، الحساسات استفدنا منها والمنظومه كامله استفدنا منها. المعوقات في الموضوع هذا معوقين رئيسيه. اول شيء التكلفه للاردوينو، يعني برضه بتكون عاليه لو بحط اردوينو وشيلدد ويستخدم تقنيه البي او اي، لاني انا استهدفت البي او اي زي ما قلنا سابقا في الساعه المكتب، يمكن الشباب ما عندهم فكره. البي او اي هو باور اوفر ايثرنت، يعني الجهاز بدل ما اجيب له بطاريه وبدل ما اجيب له يعني اتعب عليه وكذا، لا انا اخليه يستفيد من الشبكه وياخذ تشغيل الاردوينو نفسه من نظام الشبكه. فانا ضربت عصفورين بحجر، انا استقبلت السيجنال وفي نفس الوقت تقنيه البي او بي راح تشغل لي نفس النظام هذا او منظومه الاردوينو. الاشكاليه اللي واجهناها هي عن طريق انا لو حبيت اربطه داخليا ما ابغى اشوفه خارجيا، فانا احتاج سيرفر وعليه بلاتفورم. يعني انا ما عندنا فكره كثيره، يعني انا شفت اللي موجود حاليا في السوق انك لازم توصله عن طريق الانترنت، وحيكون رابطك عن طريق المواقع الاوبن سورس اللي تقدر تعرض لك المؤشرات.